احضر ملبس الخدمة واتحزم لابو اليمه واقول يا علي الهمه، مثل كل عام عني مثل الله. يا عباس، إلى أين أنت ماض؟ حان وقت الوداع أخي زينب. ولكن أنت عمود خيمة أخي الحسين. أخيتي زينب، يا ابنة بنت رسول الله، ضاق صدري، دموع النساء وشفاه الأطفال وهم أنخاك وأعرفك ما ترجعني، يا عباس أريدك تحضر. أدري بالعباس ميت بس نخيل. هاي الليلة لا تخليوها تفوت عليكم مرور الكرام. اقسموا على العباس بأم البنين لأن انتو دا تحيون ذكرى. قل أبو فاضل الليلة أريد هالحاجة، اللي يريد ينغفر ذنب الليلة.